السخانه تاع اليوم يا لطيف. والله يا اليوم غير نشعل جدو هاي. احبس كيما راك، وش تشعل هذا يا ولا؟ ارواح وشعل بركة. او شبيك انت ثاني؟ كان والو اخويا، ما تشعلنيش وخلاص، ما كانش سخانه. او كيفاه ما كانش سخانه؟ الواحد خدود وساعة وتقول لي ما كانش سخانه. يا قلت لك ما كانش سخانه سيدي، شفتوها طلعت شويه، بديت تاكل في روحك. النصفيه تاع اوت ان شاء الله وشعلني. او اليوم 70 درجه، كيف نصبر النصفيه تاع اوت هذا؟ 70 درجه وانا نقول له ظهري ويحرق. وين تسكن انت؟ وين تسكن؟ ايه، نسكنوا في العلمة عمي الميديا. هذا لا العلمة. هيا روح شعل شعل، اسمح لي. قول والله ربي يفرحك كيما فرحني، هاني راح نشعلك، هاني رايح. ايه اصبر، ما تشعلش حقا، نسيت ما قلت لكش، اصبر. او خلاص لي غاز، هو 1 و9 شهور ما مشاش. روح عمر لي شوية غاز وتبرد على روحك. Oh! He needs some milk. انا راه نحط راسي نرقد السينوجا، عندك تغلط تطفي عليا climatiseur وانا راقد، اي السخانه تذبح برا. اها هاني نوض ميت مخنوق. ارقد ارقد على روحك، لا تعرف لينا ما فنخنتش. يا ربي سهل معنا. لا المهم اني وصيتك برك وخلاص، هذا مكان. هاني راح نرقد. ها هو هذا انا راه مشعل climatiseur وراقد هذا، ولا راه يسلك في l'électricité من جيبه. والله طفي جده وياه. او السخانه هذه، او شكون اللي بغى هذا اللي طفى ال climatiseur؟ سينوجا. او ماهوش سينوجا اللي طفى ال climatiseur، انا هو اللي طفيت ال climatiseur. سما انا بغل يغي بويك بغل. اروح نعطيك البغل وش يدير مال، اروح. اي والله غير غلط تبي. بسم الله. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. سبحان الله، السينوجا قال بسم الله وخوه قد البعير ما قالهاش. هاي بدات، يعني قلتها في قلبي لا حتى نسمعها لك. والله وحشة من تبارك انا من les gestes تاوعك هذو. ما شاء الله على وليدي السينوجا، انت عرفت نربيك صح، ماشي كيما الماسوني هذاك. بسم الله الرحمن الرحيم. سينوجا، اني راح ندي شوية صرف من ال sac تاع عما، بصح كي تلقاه ناقص عندك تقول لها بلي انا اللي ديت، خي متفاهمين؟ ايه ما نقولش، بصح تعطيني معاك شوية. اي والله غير دوك تدي فيها مصروفه غير تضرب الشاورما تاع واج. هيا خلاص متفاهمين خلاص. ماما، او هاني ويديرك في الصرف من ال sac تاعك. او يكذب اما، اقسم بالله غير هو اللي راه يدير في المشاكل، والله ما كنت راح ندي خلاه، تعرفيني انا موالف نسرق لك الحوايج. يا واحد الخبيث، وانا نقول له الصرف تاعي ديما نلقاه ناقصه. والله ما تحشم، والله ما عرفت نربيك بالكفارة على ما يجيب بيك، راني ما نقولها. يا نوض خليني نلعب ال Play، نوض. ما نوضش، ماما اللي قالت لي يلعب. اقعد في ال Play مال، انا راه نلعب بالميكرو. ماما اللي قالت لي يلعب بالميكرو. يا ربي هنيني من الدار هذه. يا عسرة، او شني الروز هذا ما يا شيح، ولا غير يحصل لي هنا، ما كاين دجاج ما كاين سكالوب. كولي وسكري فمك برك، كولي الماكلة ذيك ما لقاوهاش الناس اللي راكي تشن فيه لها. صح عندك الحق، هاني راح ناكل اما، هاني راح ناكل دوك المغرفه ونزيد ناكلها معاه. او واش درتي لنا اما الغدا اليوم؟ الله اكبر، زوج حبات روز، او بزاف عليا ما نقصي لي حبه. يا والله يا اليوم غير الواحد يحس روحه باللي السلطان في دارو. يكون نقص الهضرة بركة من تجغبل علينا، لا دوك نحيهم لك. خلاص خلاص، اما انا راح ناكلهم، انا راح ناكلهم. بسم الله، هذه ناكلها اليوم وهذه نخليها الغدوه ولا السمانه الجاية، قادر نضيعوا بالشر ما تدريش. وشني الماكلة هذه يما؟ يا اخي قلت لك كي نجي نلقى الطابله مقلبه بالماكله، شني ربع طباصه هذا؟ هيا هزي عليا نقلب جد الطابله. هيا اسمح لي وليدي السينوجا، والله ما درت حسابي، دوك على جالك نجبد البرم تاع العرس ونطبخ لك فيهم. اسمح لي وليدي. هيا والله ما ناكل هذيك، هيا هزي عليا. لطيفة لطيفة، هذيك الجهنم اللي راهي في الصالو، شعل لنا climatiseur ابوي شعلوا. والله ما يشعلها سيدي، ما كان لا جهنم لا سخانه لا والو، اليوم هي 58 برك رحمة ربي. كيف ما كانش سخانه بي وزيد 58 بركة، هم الحجر راهم يذوبوا برا، كيف ما كانش سخانه؟ شعلوا والله يسترك، وكتا تشعلوا وكتا. ما على باليش، ما نعرف، مازلت ما نشعلوش مازال، يرحمها ربي ان شاء الله. 14 سنة وحنا شارينه وبي jamais شعلناه، انا ما فهمتش لا راك شاريه، قل لي برك ليه شريته وحطيته في الصالون ماناش نستعملو فيه. هو الفايدة كي نشريوه ماشي كي نشعلوه، وكي تجيونا الضياف على غفلة ماشي يتولهوا الحيوط تاعنا يلقاو ما كانش climatiseur يضحكوا علينا. وما يقولوا باللي عندهم climatiseur. صار هكذا بيا، شاريه به يقولوا الناس باللي عندنا climatiseur وحنا ما نشعلوش. يعطيك الصحة، انا راني رايح نبات في الجامع، اقعد تشوى وحدك في الصالو هذا. يروح الله يسهل عليك. تبات في الجامعة؟ او اصبر اصبر، اديني معاك، اصبر، والله غير عندك الحق، سخانة في الصالو هذا. او البارح شكون كان مشعل ال climatiseur؟ يا فتاح يا رزاق، هاو بدا. normalement ما تقول لنا شكون يشعلو، normalement تقول لنا شكون ما يشعلوش، على خاطر السخانه تشلفط. لا، واش كاين ثاني؟ انا ما كنتش لهنا بي، كنت بيت عند بيت خالتي. اي قلت لك قولي لي شكون كان مشعل ال climatiseur البارح، بلا ما نكثروا جد الهضره. انا بي اللي شعلته انا. voilà، يعطيك الصحة، تعجبني الصراحة تاعك يا وليدي، تعجبني. وشني الاسئله تاعك هذو المجيد؟ الله يسترك، والله غير وليتي توجه لي قلبي. اسيدي، شكون يشعل climatiseur؟ شكون يخلى الباب؟ شكون يخلى الفرجيدير؟ شكون يطفى الضوء؟ اسيدي، رانا في الحبس ولا؟ سكري فمك انتي، انا اللي شاريه بصواردي وانا اللي راني نسلك في التريسيتي، ما كيش انتي، انا اللي نحاسبك ماشي انتي اللي تحاسبيني. شوف اسيدي، كنا نوليو نحاسبوا بعضنا. على بالك بلي ديري شهريه ولا ما على بالكش؟ شكون راهو يغسل لك؟ شكون راهو ينيطواي لك؟ شكون راهو يخبز لك؟ والله نسيت هذو انت. يا اخي طلابه، يا اخي تخدمي عليا وتسكري فمك، انا اصلا راني ندير فيك مزيه كي ديتك من داركم. هاني مسكره فمي، ها. البارح كي شعلت ال climatiseur، ليه رقدت وخليته شاعل يجبد وحده وكذاك؟ هو طفيتو على الساعتين تاع الصباح وقيله. الساعتين تاع الصباح ولا تاع العشيه؟ والله ما شفيت، المهم كي نض طفيتو. شوف، من اليوم ال climatiseur يشعل على 12 تاع النهار ويطفى على 4 تاع العشيه. الكلام موجه للجميع. آه سبحان الله، هذوك القوانين اللي راهو يدير لنا فيهم. ويعاود يشعل على 11 تاع الليل ويطفى على 1 تاع الصباح، متفاهمين؟ 1 تاع الصباح هاني نكون راقد ابوي، كيف راح نفطن وانا على 1 تاع الصباح؟ هاني نكون في النوم التاسع. او ربي يسهل عليك، كون في النوم التاسع ولا في النوم العاشر، دير ال réveil، افضل وحدك، ربي ساهل. ها خلاص ابوي، نديرو الكرايك وخلاص. هو ما تحيش روحك اخويا، هانيه هاني هنا نوقف معاك، نقعد سهرة على جالك باه نطفيه لك انا. اذهبي على وجهي انت، اذهبي، وجهك وجه climatiseur انت، رياش وخساره فيك، وجهك كلب هذه. ها خلاص خلاص ابوي، ما تحير روحك ما والو، انا عندي لك رايك. مازالت حاجه مهمه. ها وشنو هي؟ ال climatiseur نجي ونلقاه شاعل تحت ال 22، كل numéro تحت ال 22 عليها 400 جلده. والله ما فهمتك ابوي، عاود لي تشوف. مثلا شعلت climatiseur ودرتو في ال 19، عندك 1200 جلده، كل numéro تحت ال 22 400 جلده، وانت دبر راسك. خلاص خلاص، فهمتك ابوي فهمتك. متهني متهني، روح ربي يسهل، روح. يا دبر راسك، السلام عليكم اي. الله اكبر، هذيك الجهنم في الصالة وهذا تقول حمام، يا لطيف. والله انا نشعل جد climatiseur ونقلبو في ال 16. هاي خلي نتنعمو يا سيدي. لا اللهم نقلبوش القطب المتجمد الشمالي ما تحلالي. الواحد يعطيها برقده. يا الله يا كريم. او 16 حبيبنا ورقات في امان الله، كل ما وصيتش سما هضرتينا داخله من خارجه من. الله يرحمك وليدي، اجلده يا بلال. ما قلتوليش واش نطيب لكم ليش اليوم؟ الوحدة وكراه من جد الكوكيطات والمراقي والطياب هذا. ديري لنا حميس وخلاص. يا اخي كليناها البارح والله نسيت. ديري لنا frites omelette مالا. يا انا تغدينا بها اليوم، انا نزيدو نتعشاو بها ثاني. اقلي لنا شويه سردين مالا. اخطيني من السردين في الليل، موش مليح. خلاص اما ما ديريش خلاص. وتباتوا للشر كي المجاعة. ديري حاجه خفيفه وخلاص، اما شرش منا بيضات. يا والله انت غير ربي يهديك، يشرشم لك انا بيضات في الليل ونتعشاو بهم، يا تسمم عشائي والله. ديري لنا الدويده بالحليب يا سيدي. ها الدويده عندي مده ما طيبتهاش، déjà ما عنديش الحليب غير خدينا منها. إذا كما واش راكي حابه طيبي؟ حاجه خفيفه كيما الطماطم بالخبز. ها ساندويتش طماطم. حاجه صحيه ومليحه، هاك تاكل. بسم الله. كل ياكل وليدي كل، هذا هما الاسلحه المضاده للجوع في الليل. راني ناكل اما راني ناكل. يا حسرة يا حسرة، وهذا نهار يحبس فيه ال climatiseur في سخانة كيما هذه. والله يا السخانة بيتي اليوم غير جهنم صح. اي حبسوا كلاويكم يحبس لناش ال climatiseur في سخانة كيما هذه. روح جيب لي tournevis plat وزيد لي معاك tournevis quatre coins، دوك نريقلو. انا راه نجيب لك ابوي. او قدم هنا عندي ضوي مليحة. هاني مقدم ابوي، هاني نضوي ها. او انت راح تهبلني ولا؟ او قلت لك ضوي هنا ماشي هنا. ربي وعقب لنا السويعه هذه normal. هاني قدمت. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، جاتني الدوخة على بالك. اهبط اهبط ابوي، ذوك دقيقة نريقلهولك. هذا لا، هاي ارواح سيدي هاي. voilà هكذا خلصت باذن الله، ذوكا يشعل. يا سيدي روح نتكلوا على ربي. بسم الله، واش رايك ابوي؟ شتها راس البغلة، اتعلم كيفاه تحكم الضوء منه وجاي. Oh! He needs some milk.